السلام عليكم الاخوان ورحمة الله. اليوم كندخل الانترنت كنلقى جميع الصحف الصفراء ولا جميع الصحف الالكترونية كتهضر على زيارة بان كيمون الصحراء والموقف ديالو المحايد، والدولة المخزنيه عندنا كتنوض وكتندد بان بان كيمون خدا واحد القرار كما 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 كما. فانا كنبغي نوجه اليوم رسالة للملك محمد السادس، واخا كاين بزاف ديال الناس كيسمعوا محمد السادس الملك ديال المغرب نهضروا معاه كيخاف، يقول لك قرعه ونادي هضرتي مع المغرب، انت باغي تنوض فتنة في البلاد، حكا المغرب هو رمز الاستقرار. هادشي ما نهضروش عليه، ولكن غندوي مع الملك كشخص، بانك ودي محمد السادس عطيتي واحد الاولوية للصحراء وتندوف والدولة المغربية كاملة كتنوض، ولكن اللي ضرني في راسي انايا راه كاينه واحد القضية ديال المدينة سبته ومليليه حتى هي محتلة، ما عاطينهاش يعني واحد المقدار كما عطاو الصحراء. واخا راه سبته ومليليه راه محتلة لهنا الاسبانيون وتندوف مدياهم للجزائر، واخا ماشي مشكل. هاد بان كيمون تصوروا الاخوان كون دخل المغرب وعرف القضية ديال الاساتذة المتدربين مثلا اللي كياكلوا العصا، 10,000 استاذ متدربين كياكلوا العصا. علاش؟ حيت كيطالبوا الحق ديالهم، حيت الملك محمد السادس ما بغاش يسمع ليهم، وحيت من كيران قال لهم ودي بان دوك المرسومين خاصهم يكونوا. تصوروا بان كيمون دخل المغرب مثلا ونسمعوا واحد القضية كاينه في مدينة الحاجب ديال الدولة المخزنيه، كندوي ديال الدولة المخزنيه، دات 1500 قطار لواحد العائلة سميتها امحراش اللي كتكون من 500 شخص وما يزيد. يعني الدولة المخزنية إلا مشات لها الأرض ديالها في الصحراء كتنوض بين قوسين كتندد وكتغوت المجتمع الدولي، ولكن الدولة المخزنية إلا دات الأرض لشي مواطن مغربي حتى واحد ما كيدوي. علاش؟ واش الملك محمد السادس كيعرف بأن السبيطارات المغربية ما فيهمش السبيطار، ما فيهمش يعني وسائل الخدمات للمواطن العادي؟ واش الملك محمد السادس ما كيعرفش بان السبيطارات ما فيهمش la morgue مزيانين، بنادم ما كيلقى لا مات ما كيلقاش الثلاجة فين كيتدفن، ما كيلقاش خدمات تليق كمواطن كانسان؟ واش الملك محمد السادس ما كيعرفش بان المواطن المغربي ولا جل المواطنين ما لاقينش باش يعيشوا؟ المواطن كيموت بالفقر وبالجوع. ما يقولش شي واحد راك انت كتبالغ مول الكاسكيط ولا كتعيق، لا، انا كنبغي ننبه الملك ديال البلاد. انت كملك كشخص كتقول باننا نحن في الدستور المغربي وفي الخطابات وكنت بان شعبي العزيز، انا ملي كنجمع شعبي العزيز كتشدني القشعريره، ولكن وكانك شعب عزيز عليك يعاني من الفقر والاستبداد والاضطهاد، وكنوصلوا لك حنا الملك محمد رسائل بانك تشوف هذا الشعب، وانت ما كتشوفش يا محمد السادس بان هذا الشعب كيعاني وكيتظلم يوميا. المواطنين المغاربة اللي كتقول عليهم بانهم هما شعبك العزيز كيعانيوا من الاضطهاد، كيعانيوا من الفساد في القضاء، كيعانيوا من البطالة، كيعانيوا من الجوع، كيعانيوا من سوء التعليم، كيعانيوا من سوء الصحة، وكناجدوك انت كملك البلاد، وانت كملك البلاد ما كتصنعش حنا كمواطنين، كتصنع الحكومة الفاسدة للدولة المخزنيه رشحاتها باش حكمنا حنا. فتما كنعرف بان هاد الدولة هادي لا يحكمها سوى واحد هو الله عز وجل من بعد عباده. فانا وليت كنريح مع نفسي مرارا وتكرارا كنطالب باللجوء السياسي، الله يجعل لهم الدولة تصيفطني للصومال ولا ناميبيا ولا زامبيا، غير ما نعيش في الدولة ديال الكذوب بهذا المعنى هذا. الا كان الملك كملك وتقول بانك انت ملك الفقراء وملك الشعب، وكينوضوا ناس من الشعب، ما غنصدمش نفسي غنقول لك ودي انا ملك الشعب، ديرني انا صوت من بضعة المواطنين كناجدك انت كملك، كنقول لك ودي غنحل لك عينيك على الفساد. الا شي واحد قال لي ودي الهضرة كتقول هرطاقه، اجي معايا ونوريك ملفات ديال الفساد محمد السادس، نوريك الشفرة، ونوريك الناس اللي كياخذوا فلوس المواطنين، ونوريك الناس اللي كيمارسوا القمع وكيمارسوا زعما السلطة على المواطنين، انا نوريهم لك. عيت انا كمواطن مغربي، انا غير مول الكاسكيطه واحد الشخصية معروف في الانترنت، كيوصلوني ملفات ديال الفساد اللي كيعاني مع السلطة، اللي كيعاني مع السبيطارات، اللي كيعاني اللي. فالملك الله يرحم لك الوالدين، الشعب راه عيا، راه عينا، وكنحتاجو لك وانت ما كتسوقش لينا حاجة وحده. انا كنهضر معاك كمواطن، الا كنتي انت ودي الملك محمد السادس ما تسوقش لنا كمواطن، فانا كنطلب منك كانسان à part مواطن مغربي. اخ انا بغيت اللجوء السياسي، الله يرحم لك الوالدين الملك، ما بقيتش بغيت نعيش في هاد الدولة ديال الاستبداد وديال الفساد. باش غتجي تقول لي حقا والصحراء مغربية وتيندوف روينه وكاينين مشاكل اللي هي اخطر وخاصها تعالج من طرفك انت كملك، وما كديرش ليها، ما كتلفتش ليها النظر ديالك وما كتشوفش فيها. فالله يجازيكم بخير، اي مواطن مغربي كيعاني كما كنعاني وكيعاني جميع الشعب، شوف فينا الملك محمد السادس. ما نبقاوش بهذيك الهضرة الخاويه والدستور الشعبي العزيز وانا وحتى ولا مساعد جميع العقابات، مساعد الحزب، مساعد الروينه كحلة. ولكن الشعب المغربي عاق، والله يرحم لكم الوالدين، عيقوا يا الشعب المغربي، راه حنا هو حق الله العظيم، وما كانت الرشوة وما كانت الفلوس وما كانت المحسوبيه والزبونيه الى عشوا في هذه البلاد اللي سميتها المغرب. ونهار شي واحد يقول لي بان المغرب بان هذه بلد الحق والقانون، غنعرفوا اكبر خائن في هذه البلاد، حيت الحق كيتعطى الاغنياء والقانون كيطبق على الفقراء، حيت ما عمر شي مواطن مغربي فقير خدا حقه في هذه البلاد. حيت محمد السادس كنوصلوا ليه المعاناة ديالنا وكنوصلوا ليه المشاكل اللي كيعيشها المواطن المغربي وما كيتسوقش لينا. علاش وكيفاش؟ والله ما عرفت. هاد الفيديو دويتي اخر فيديو غادي نديرو معاكم نتوما كمواطنين. عيقوا صاحبي، عيقوا، فيقوا، بارطاجيش الفيديو ديالي، ما دويش، ولكن عيق المواطن المغربي. حنا كنعيشوا في الاستبداد، كنعيشوا في الحقره، قطعوا عليا، الله يرحم لكم والدين.